السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا في القناة ديالكم عبد تك. اليوم ان شاء الله غادي نديرو واحد لو ريزومي على لي موتور اسانكرون تريفازي. اذا كما كتعرفوا ان الموتور اسانكرون تريفازي الا بغينا نديرو الدرس ديالو كامل غيستغرق لينا بزاف ديال الوقت. اذا حاولت نجمع لكم في هذا الفيديو فقط النقط الاساسيه والمهمين اللي غادي تحتاجوا في هذا الدرس واللي غادي تلقاوهم في التمارين بزاف. ونبداو على بركة الله. اذا اول حاجه خصنا نعرفو لو رول ديال هاد لو موتور اسانكرون. اذا لو موتور اسانكرون permet de transformation de l'énergie électrique en énergie mécanique. اذا كما كتشوفوا بعجاله ان هاد الصوره كتجسد لينا الدور ديال لو موتور اسانكرون تريفازي. اذا هنا كما كتشوفوا عندنا هنايا واحد لو فيل الكتريك، يعني هنا كندخلوا ليه الانرجي الكتريك. ها هو عندنا كورون الكتريك، هذا هو لا بارتي ديال الستاتور. كيتكريا لينا واحد لو شون مانيتيك، هذاك لو شون مانيتيك هو اللي كيدور لينا هذا الروتور هذا، وهذا الروتور هو اللي كيدور لينا مثلا هاد السنطه اللي كاينه هنا وهاد السنطه غدور مثلا شي كونفويور ولا شي حاجه مثلا. يعني مشينا من الانرجي الكتريك للانرجي ميكانيك، يعني درنا عطيناها لو كورون الكتريك وعطاتنا طاقه حركيه ممكن نستغلوها في نقل البضائع ولا في نقل اي حاجه ممكنه. اذا نشوفوا دابا لي كونستيتيسيون ديال الموتور اسانكرون، يعني مناش كيتكون الموتور اسانكرون. وهاد الحوايج مهمين. اذا الموتور اسانكرون تريفازي كومبروند دو بارتي برينسيبال. اذا فيه هو جوج ديال لي بارتي برينسيبال. اذا ها كي هاد الصوره غادي تبين لينا اشنا هما لي بارتي برينسيبال. عندنا الستاتور والروتور. عندنا اون بارتي موبيل نومي الروتور، يعني واحد لا بارتي كتحرك هي واحد كتسمى الروتور. يعني هذا الروتور هو اللي كيدور، يعني هو اللي كيعطينا ديك الحركه ديال الدوران باش ندورو به مثلا شي سمطه كيما شفنا في هذا المثال هذا. وعندنا لا بارتي الثانيه اللي مهمه هي اون بارتي فيكس نومي ستاتور. هاد ستاتور هو هذا كما كتشوفوا هنايا، هو اللي كيكون داير هنايا. هاد الصوره هذه يكون واضح فيها، وهنايا هذا هو الستاتور كاين في الرقم جوج. يعني هو عباره عن بوبيناج كنعطيوه واحد لو كورون الكتريك كيكري لينا لو شون مانيتيك، وداك لو شون مانيتيك هو اللي كيدور لينا هاد الروتور من طبيعه الحال. وهنا ممكن نزيدو اون بارتي ثالثه هي اون بلاك ابورن بوغ لاليمونطاسيون اي لو كوبلاج. يعني واحد لا بلاك ابورن هنايا كنديروها باش ناليمونتيو الموتور ديالنا، يعني نعطيوه لو كورون الكتريك ونكوبليوه يا اما ايطوال يا اما تريونغل. ندوزو دابا لو كوبلاج ديال لو ستاتور. يعني الكوبلاج ديال لو ستاتور ديالنا ممكن يكون على جوج ديال الحالات، يا اما في ليطوال يا اما في تريونغل كما قلنا. لو كوبلاج دا موتور اسانكرون بوتيتر triangle ou étoile ou impossible selon la tension réseau et la tension nominale ديال الموتور. يعني ممكن يكون الكوبلاج اطوال، ممكن يكون تريونغل، او لا ممكن ما يكون عنده حتى شي كوبلاج. انت ما يكونش عنده حتى شي كوبلاج الا كان عندنا مثلا لي كاركتيرستيك ديال الموتور ما كيتحملوش ديك لا طونسيون اللي عندنا في الريزو. يعني الا درنا اي كوبلاج يا اطوال لا في تريونغل يا تريونغل وعطينا هذاك الريزو مثلا والموتور ما كيتحملوش، يعني يتحرق لينا الموتور. اذا هنايا خصنا الموتور نختاروه على حسب لا كاركتيرستيك ديال الريزو ديالنا واليوتيليزاسيون ديالنا. اذا كما كتعرفوا المونتاج اطوال راه ديجا شرحناه في فيديوهات اخرين. هذا هو المونتاج اطوال في لا بلاك ابورن، وهذا هو المونتاج تريونغل في لا بلاك ابورن. هنا كندخلوا الريزو تريفازي ديالنا، يعني لاليمونطاسيون ديال الموتور كندخلوها من هنايا. وهذا هو لو كوبلاج تريونغل، وهذا هو لو كوبلاج اطوال. هنايا باش يبان لينا في الصوره واضحه، هذا هو الكوبلاج اطوال. يعني هنا لا طونسيون بين فاز وفاز كتكون هي لا طونسيون كومبوزي، يعني الطونسيون الكبيره مثلا هنايا 400 فولت. اما لا طونسيون سامبل يعني الطونسيون اللي كاينه او بورن ديال لونغولمون، يعني ما بين هاد لا فاز
وهنايا غادي يخرج لنا واحد الفيل دو نوتر، حيتاش هنا سيستيم ايكيليبري غيكون عندنا هنايا لا طونسيون هي اي سيغ راسين دو تروا، يعني واحد طونسيون لي سامبل. كذلك بالنسبة للتريونغل عندنا هنايا طونسيون اي كومبوزي هي 400 فولت، هي نيت اللي كاينه ما بين لونفولمون، يعني هنا عندنا U كتساوي في، يعني طونسيون سامبل هي نيت طونسيون كومبوزي في لو كوبلاج تريونغل. اذا هنايا باش نديرو لو كوبلاج ايطوال اولا تريونغل خصنا نحترمو هاد الشرط، يعني بلي بوتي طونسيون ديال الموتور، يعني لا طونسيون الصغيره في الموتور. شكون هي الطونسيون اللي كتكون صغيره في الموتور؟ هي ديال تريونغل تكون كتساوي لو بلي غون طونسيون ديال ريزو، يعني بلي غون طونسيون ديال ريزو يعني لا طونسيون ما بين فاز فاز ماشي فاز نوتر، حيتاش عندنا سيستيم تريفازي في الريزو كيكون عندنا فاز نوتر وما بين فاز فاز، يعني كتكون عندنا طونسيون فاز نوتر و طونسيون فاز فاز. ولو كوبلاج ايطوال كنديروه ملي تكون عندنا عاوتاني بلي بيتيت طونسيون ديال الموتور، يعني لا طونسيون اللي كتكون في تريونغل تكون اصغر من لا بلي غون طونسيون ديال الريزو. بلي غون طونسيون ديال الريزو هي ديال الايطوال. اذا هادشي خصنا نشوفو شي امثله باش توضح لكم الصوره مزيان. اذا هنا في لا طونسيون ديال الموتور هنايا كتكون لا طونسيون صغيره يعني ديال تريونغل، وهنايا كتكون طونسيون كبيره يعني ديال الايطوال. كذلك بالنسبه للريزو هنايا كتكون عندنا طونسيون صغيره يعني طونسيون سامبل، وهنايا الطونسيون الكبيره هي طونسيون كومبوزي. دابا اجي وغادي نديرو هذيك المقارنه اللي كاينه في هذاك اللي كاينه في هذاك المثال. غادي ناخذوا هذا ليكزامبل هذا، عندنا هنايا 127 230 في الموتور، يعني هاد 127 هي الطونسيون اللي كيتحمل واحد لابوبين ديال الموتور، يعني الا كوبليناه في التريونغل خصنا نعطوه 127. الا كوبليناه في التريونغل خصنا نعطوه 127 ما بين فاز وفاز، ماشي فاز ونوتر، فاز وفاز. الا بغينا نكوبليه عاوتاني بليطوال خصنا نعطيوه 230 ولكن فاز وفاز، يعني في الريزو خصنا نعطيوه 230 فاز وفاز. اذا كما كتشوفوا هنايا 127 فاز، هنايا في الريزو عندنا 230 فاز فاز، هذه هي لا طونسيون فاز فاز 230. الا جينا درناها لهنا لهذا الموتور غيتحرق لينا الموتور، حيتاش هنا في الكوبلاج تريونغل ديالنا كما قلت لكم هنايا هنا الكوبلاج تريونغل الا عطيناه 230 غيتحرق لنا الموتور. الوغ خصنا نديرو ليه لو كوبلاج ايطوال باش في لا طونسيون ديال لونغولمون ديال الموتور توصلوا فقط 127، يعني 230 مقسم على الراسين ديال 3 باش توصلوا الموتور توصلوا 127. هنايا في الريزو هنايا قلنا كيديروا لا طونسيون ما بين الفاز والنوتر، وهنايا عاوتاني طونسيون بين الفاز والنوتر، هنا طونسيون بين الفاز والنوتر، وهنايا الطونسيون ما بين الفاز وفاز، يعني هنا طونسيون كومبوزي. الحاجه اللي كنردو حنايا البال هي الطونسيون كومبوزي، حيت عندنا سيستيم تريفازي، يعني هاد لي طونسيون ما بقاوش نشوفو فيهم، غنشوفو فقط هنايا باش غنديرو المقارنه بالطونسيون فاز فاز. اذا هنا درنا ليكزامبل الاول، غنمشيو غنديرو ليكزامبل الثاني. هنا عندنا 230 فين في التريونغل، وعندنا الريزو التريفازي ديالنا ما بين الفاز وفاز 230. اذا هنا غنجيو غنديرو الكوبلاج تريونغل. هنايا عندنا طونسيون اللي كيتحمل هي 400، وعندنا في الريزو 230. هنايا الى اليمونتينا هذا الموتور هذا غادي يخدم لينا بواحد لا طونسيون ضعيفه بزاف، داكشي علاش كاينه اوكين. هنايا كذلك هنايا الموتور ما بين الى كوبليناه في التريونغل يعني خصنا نعطوه 127. هنايا عندنا 400 فولت، الا عطيناه 400 فولت غادي يتحرق لينا الموتور. ندوزو لهاد ليكزامبل. هنايا اليمونتيناه يعني الريزو عندنا 400 فولت، الوغ غادي نكوبليه بليطوال، حيتاش هنايا فين جات ليطوال، يعني فقط كنشوفوا هاد الطونسيون فاز فاز فين كاينه، وكنجيو وكنشوفوا فين كاينه هنايا وكنكوبليو الكوبلاج فقط. هنا 230
كاينه عندنايا في ليطوال، هانيا جينا حطينا ليطوال. هنا 230 كاينه عندنا في التريونغل، ها حنا جينا حطينا التريونغل. هنا 400 كاينه عندنا في ليطوال، هنا ليطوال، ها هو ليطوال ديما كيكون على اليمين، ها هو في ليطوال، ها حنا جينا حطينا الاطوال. هنايا 400 فين كاينه على اليسار، يعني هنا التريونغل، ها حنا جينا حطينا التريونغل. هنا هاد 690 فين كاينه عندنا هنايا في ليطوال، ها حنا جينا حطينا هنا ليطوال. وهادو اللي فيهم اوكين يعني لا طونسيون، يعني الموتور ما كيسيبورتيش هاد لا طونسيون فاز ا فاز. غادي ندوزو دابا لو غليسمون. اذا عندنا لا فيتاس دو سانكرونيزم اي لا فيتاس دو روتاسيون دي شون تورنون. يعني لا فيتاس دو سانكرونيزم هي لا فيتاس دو روتاسيون ديال لو شون اللي كيكري لينا لو ستاتور باش يدور لو روتور باش يدور لنا الموتور. الوغ ان اس كتكون بالتور بار سكوند او لا تور بار مينوت. الا بغينا نخليوها بالتور بار سكوند يعني الفريكونس على بي هو النومبر دو بير دو بول. الا بغيناها بالتور بار سكوند يعني غنديرو فقط الفريكونس عندنا هو 50 مقسومه على بي. اما الا بغيناها بالمينوت غنديرو 50 غنضربوها في 60، يعني 60 باش نحولوها للمينوت ونقسمو على النومبر دو بير دو بول. وعندنا هنايا اوميغا اس يعني لا فيتاس انغولير دو شون. اوميغا اس كتساوي هي لا بيلساسيون يعني هو دو بي اف مقسوم على النومبر دو بير دو بول. وهاد الاوميغا يعني لا فيتاس انغولير دو شون كتكون بالراديان باغ سكوند في غالب الاحيان. الوغ هنا اف هي لا فريكونس ديالنا كتكون بالهرتز، والبي هو النومبر دو بير دو بول ديال الروتور، و اوميغا اس هي لا فيتاس انغولير دو شون كتكون بالراديو باغ سكوند. الوغ هنا غنجيو غنديرو دي زيكزامبل. الا كان عندنا النومبر دو بير دو بول كيساوي واحد، يعني هنايا كتساوي واحد، يعني بي كيساوي واحد، اش غيكون عندنا في لا فيتاس دو سانكرونيزم؟ غادي يكون عندنا اف هي 50 غادي نضربوها في 60 غتعطينا 3000 وغنقسموها على واحد غتعطينا 3000. هنايا الا كان النومبر دو بير دو بول كيساوي جوج، يعني 50 في 60 غتعطينا 3000 وغنقسموها على النومبر دو بير دو بول كيعطوه لينا في المعطيات هو جوج مثلا، يعني هنا تخرج لنا ان اس كتساوي 1500. كذلك الا كان عندنا النومبر دو بير دو بول هو 3 غتخرج لنا هي 50 مضروب في 60 غنقسموها على 3 تعطينا 1000. وإلا كان هو 4 يعني 50 في 60 مقسم على 4 تعطينا 750. يعني هادو هما لي فالور ديال لا فيتاس دو سانكرونيزم. Le glissement mesure l'écart relatif entre la vitesse de rotation de la machine et la vitesse de synchronisme. هنا عندنا لو غليسمون هو واحد العلاقة ما بين لا فيتاس دو سانكرونيزم و لا فيتاس دو روتاسيون ديال الروتور. لا فيتاس دو روتاسيون ديال الروتور هو ان، يعني جي كتساوي ان اس يعني لا فيتاس دو سانكرونيزم موان ان مقسوم على ان اس. نفس العلاقة غنديروها بلا فيتاس انغولير دو شون، يعني بحال هاد العلاقة صالحة ليهم بجوج. يعني اما تخدم اللي عندك في المعطيات يا لا فيتاس انغولير يا لا فيتاس دو سانكرونيزم باش تجبد لو غليسمون. لو غليسمون كيكون ان بورسونتاج، لو غليسمون دي موتور اسانكرون اون بورسونتاج، يعني كيكون واحد النسبة مئوية، يعني 0.04% أو 0.4%، المهم على حسب التمارين. وبالتالي الا بغينا نخرجو ان كيقولوا لك حسب ليا الان يعني لا فيتاس باش كيدور داك الروتور. هنا الا بغينا نخرجو ان من هاد العلاقه غنلقاو بلي ان كتساوي ان اس عامل لي واحد موان جي. ان هي لا فيتاس دو روتاسيون دو روتور اون تو بار مينوت، يعني كتكون الوحده ديالها بالتور بار مينوت. هنا بالنسبه لابلاك سينياليتيك ديال الموتور تريفازي ديالنا كتكون تقريبا بحال هاد الشكل. هنايا تروا فيل يعني موتور تريفازي. هنا 400 فولت يعني كتعني طونسيون نومينال، يعني طونسيون داليمونطاسيون نومينال اونتر فاز، يعني طونسيون ما بين جوج ديال لي فاز، يعني طونسيون كومبوزي ماشي طونسيون سامبل. هنا راه موتور تريفازي.
عندك هنا 3.3 أمبير كتعني لو كورون دو لين كونسومي باغ اون شارج نومينال، يعني إلا عطيناه في لي كونديسيون نومينال غيكونسومي لينا هاد الموتور 3.3 أمبير. هنا عندنا هاد 1430 تور بار مينوت، هادي هي لا فيتاس دو روتاسيون ديال الروتور يعني نومينال. هاد 17 كيلوغرام هنا لو بوا ديالو. هنا لو كوبلاج يعني كيتكوبلا اون ايطوال، هنا دايرين لو كوبلاج ايطوال. هنا 50 هرتز. هنا لو كوبلاج ممكن يكون عندنا على حساب لاليمونطاسيون، لو كوبلاج كيتختلف على حساب لاليمونطاسيون اللي غنعطيو لهاد الموتور. يعني الا عطيناه 400 خصنا نكوبليوه اون ايطوال. هنا بالنسبة ل 50 هرتز يعني لا فريكونس ديالنا هي 50 هرتز 1.5 كيلو وات، يعني لا بويسونس اوتيل، يعني لا بويسونس اللي كيعطينا هاد الموتور، يعني البويسونس ميكانيك فورني على شارج، يعني لا بويسونس اللي كيعطينا. حنا كنعطيه واحد لا بويسونس ابسوربي كياخدها هو من الريزو وكيمشيو منها لو بيرت، وكتبقى عندنا هاد لا بويسونس اوتيل. هاد الكوس في كتساوي 0.85. لو كوس في هو لو فاكتور دو بويسونس نومينال، يعني الا عطينا واحد لا شارج نومينال كيعطينا هاد لو كوس في يعني لو فاكتور دو بويسونس. ندوزو دابا على بركة الله لي بيلون، لو بيلون دو دي بويسونس، بيلون دي بويسونس. وهاد البيلون دي بويسونس هو اللي كنلقاو بزاف في التمارين وكيكونوا عليه بزاف ديال الاسئله. اذا هنا كما كتشوفوا في هذا البيلون دو بويسونس هذا هو الموتور ديالنا، نعتبروا هذا هو الموتور. هنا هاد البي ا يعني لا بويسونس ابسوربي، يعني الريزو ديالنا، يعني كنعطيه واحد لا بويسونس الكتريك ابسوربي. هاد بي ا كتساوي الراسين ديال 3 يو فوا اي كوس في، هذه هي العلاقه ديال البي ا. هنا غنجيو للستاتور، يعني في الستاتور كيكون عندنا لي بيرت في الستاتور. الانواع ديال لي بيرت اللي كيكونوا عندنا في الستاتور، كيكون عندنا لي بيرت جول في الستاتور ولي بيرت فيغ في الستاتور. هنايا باش نجيو نحسبوا هاد لي بيرت غنجيو ليهم من بعد في العلاقات اللي جايين من بعد. هنا ملي قلنا كندخلو واحد لا بويسونس ابسوربي كيمشيو عندنا هاد لي بيرت، يعني كيكون عندنا لي بيرت جول في الستاتور و بيرت فيغ في الستاتور، وكتكريالي عندنا واحد لا بويسونس كتسمى البويسونس ترانسميز. هاد ترانسميز يعني داك لو شون اللي كيكري لينا لو ستاتور باش يدور لينا هاد لو روتور هذا، يعني هاد لا بويسونس هادي كتسمى بويسونس ترانسميز كتمشي لينا الروتور. احنا دابا في الروتور، ملي وصلنا الروتور يعني حتى هو غادي يكون فيه لي بيرت جول في الروتور الا كاين عندنا فيه بوبيناج، يعني غيكون عندنا لي بيرت جول في الروتور. من بعد هاد لي بيرت جول في الروتور غيكون عندنا تكريان لينا واحد لا بويسونس كتسمى لا بويسونس الكترومغنيتيك. هاد لا بويسونس الكترومغنيتيك يعني ملي كيوصل هاد بويسونس ترانسميز كتوصل الروتور كتكريا لينا واحد لو شون، واحد الدوران. هذاك الدوران كيكون سببه هو هاد لا بويسونس الكترومغنيتيك، هي اللي كتدور لينا الروتور. ملي كيدور لينا الروتور كيكون عندنا واحد لو بيرت ميكانيك كيكون مسؤول عليه هو لي غولمون ديال الروتور. لي غولمون يعني داك الاحتكاك اللي كيكون واقع تما واخا كيكون فيبل، ولكن كيخلي لنا واحد لي بيرت ميكانيك عاد كتوصلنا حنا لا بويسونس اوتيل اللي غادي نديوها ليوتيليزاسيون ديالنا. يعني مشينا من لا بويسونس ابسوربي لا بويسونس اوتيل. اذا هذا الشيما حتى هو تقريبا كيشرح نفس لو برينسيپ، غير هو مشروح فقط. حاولت نبسط لكم ان هذا البيلون هذا هنايا مشروح اكثر. هنا عندنا لا بويسونس ترانسميز كتساوي سي ام يعني لو كوبل دي الكترومغنيتيك فوا اوميغا اس. هنايا من بعد قلنا كيمشيو لي بيرت باغ اف جول في الروتور، يعني كيمشيو لينا لي بيرت هادو اللي كتشوفوا هنايا هما لي بيرت هادو اللي بالاسهم طالعين الفوق كيتسموا لي بويسونس. عاد كتوصل عندنا هنايا واحد لا بويسونس ميكانيك او لا بويسونس الكترو مانيتيك. هاد لا بويسونس الكترومغنيتيك ينتج عليها واحد لي بيرت ميكانيك
باغ دي فروتمون كيما كتشوفوا هنايا، عاد باش توصلنا حنايا لا بويسونس اوتيل اللي غنديو ليتيليزاسيون ديالنا كتساوي هي الكوبل اوتيل فوا الاوميغا ار، يعني لا فيتاس دو روتاسيون ديال لو روتور. اذا غنجيو باش نكالكوليو هاد لي بارامتر كاملين، بنجيو نكالكوليو لي بيرت باغ افي جول في ستاتور. اذا هنا في ستاتور كاينين عندنا جوج ديال الحالات، يا اما نكوبليو الموتور في لو كوبلاج ايطوال، يا اما نكوبليو في التريونغل. نجيو نبداو بليطوال. اذا هذا هو لو كوبلاج ايطوال كيما كتشوفوا هنايا عندنا اغ صغيره هي الريزيستونس دان اونغولمون، يعني هي هذه، يعني واحد لونغولمون هذه هي الريزيستونس ديالو، و اغ كبيره هي الريزيستونس اونتر دو فيل، يعني ما بين هنا وهنا كاينين عندنا هنايا جوج ديال لي ريزيستونس كيما كتشوفوا، جوج ديال لي ريزيستونس اون سيري. علاش؟ حيتاش هنا هاد لو بوين نو غادي يكون، حيتاش هنا هاد لو بوين نو غادي يكون البوتونسييل ديالو هو زيرو، حيتاش هنا ممكن يتكريانينا واحد لو فيل دو نوتر. اذا هنا هاد اغ غادي تكون هنا هي لا سوم ديال هاد جوج لي ريزيستونس صغار. الوغ هنايا باغ ديفينيسيون عندنا هنا لا بويسونس هي او فوا اي، يعني او كتساوي اغ فوا اي، يعني لا بويسونس جول في ستاتور غتكون كتساوي فواحد لا ريزيستونس هي اغ فوا اي او كاري. ولكن بما انه عندنا ثلاثه ديال لي زونغولمون، يعني غتكون 3 فوا اغ فوا جي او كاري، يعني جي درنا جي باش نشوفوا الا كان عندنا لو كوبلاج ايطوال اولا الا كان عندنا لو كوبلاج تريونغل، حيتاش جي ممكن تكون كتخالف اي، ولكن هنا ملي عندنا الكوبلاج ايطوال يعني تكون اي كتساوي جي. اذا هنايا لي بيرت جول في ستاتور كتساوي 3 اغ صغيره اي او كاري. هنا الا بغيناها اون فونكسيون دو اغ، اما الى عطاونا في المعطيات اغ صغير، يعني قالوا لنا في المعطيات عندنا ان ريزيستونس دان اونغولمون، اما الى عطاونا في المعطيات ان ريزيستونس اونتر دو فيل، يعني ريزيستونس اونتر دو زونغولمون. الوغ هنايا غادي نجيو غنكالكوليو، خصنا نجبدو هاد اغ كبيره، خصنا نخرجو نجبدو اغ صغيره بدلاله اغ كبيره. الوغ هنايا كما قلنا عندنا اغ كتساوي جوج ديال اغ، يعني اغ كبيره كتساوي جوج اغ صغيره، وبالتالي غنجبدو اغ صغيره هي كتساوي هنا اغ كبيره على جوج، غنجيو غنعوضوها هنايا، غنلقاو بلي بيرت جول ستاتور كتساوي 3 اغ كبيره او كاري سور 2. الوغ هنايا قلنا الا بغينا اون فونكسيون دو اغ، هذه هي العلاقه. الا بغينا اون فونكسيون ديال اغ صغيره هذه هي العلاقه. ندوز دابا لو كوبلاج تريونغل. لو كوبلاج تريونغل عندنا نفس الشيء، هنا اغ صغيره هي لي ريزيستونس اونتر لي زونغولمون، وهنا اغ كبيره هي الريزيستونس اونتر دو فاز اولا اونتر دو زونغولمون. هنايا عندنا نفس العلاقه، بيرت جول في ستاتور هي 3 اغ جي او كاري، ولكن هنا عندنا جي مختلفه على اي، جي كتساوي اي مقسوم على جذر 3. غنمشيو نعوضو جي هنايا، غنلقاو بلي بيرت جول في ستاتور كتساوي اغ فوا اي او كاري، هادشي اون فونكسيون دو اغ صغيره. اما الا عطاونا في المعطيات اغ كبيره، هنايا كما كتشوفوا عندنا الا بغينا نجبدو هنايا اغ ايكيفالون، عندنا هنايا هاد الريزيستونس اغ صغيره باراليل مع جوج ديال لي ريزيستونس اون سيري. اذا هنا عندنا ريزيستونس صغيره باراليل مع جوج ديال لي ريزيستونس اون سيري، يعني اغ فوا دو زيغ مقسوم على اغ بلس دو اغ غتعطينا في الاخير بان اغ كبيره كتساوي دو اغ سور 3، وبالتالي اغ صغيره تساوي 3 اغ مقسوم على جوج. دونك غادي نجيو غنعوضو هاد اغ هنايا، غنجيو غنعوضوها هنايا، غنلقاو بلي البيرت جول في ستاتور كتساوي 3 اغ كبيره اي او كاري مقسوم على جوج، هادي لا قلنا اون فونكسيون دو اغ. الملاحظه اللي كاينه هنايا واحد لا غومارك، هنا كو سوا لو كوبلاج ايطوال او تريونغل، البيرت جول في ستاتور كتساوي 3 اغ كبيره او كاري
مقسوم على جوج، يعني كيلكو سوا لو كوبلاج يا اما ايطوال يا اما تريونغل، الا عطاونا في المعطيات لا ريزيستونس اونتر دو زونغولمون كنستعملو هاد العلاقة، وهاي هو الديمونستراسيون ديالها. اما بالنسبة لي بيرت فيغ ستاتور خصنا نديرو واحد ليسي افيد ديال لو موتور. اون في ان اسي افيد اون تروف كو بي زيرو هي لا بويسونس ابسوربي افيد كتعطينا لي بيرت فيغ في ستاتور زائد لي بيرت ميكانيك زائد لي بيرت جول في ستاتور افيد. حيتاش وهنا البيرت جول في الروتور كيكونوا كيساويو زيرو، يعني كيكونوا نيجليجابل، حيتاش الروتور ما كيدورش لينا حتى شي شارج، فقط افيد كيدور افيد. دونك غادي نخرجو البيرت فيغ ستاتور من هاد العلاقة، تعطينا بلي بيرت فيغ ستاتور كتساوي بي زيرو ناقص البيرت ميكانيك زائد عامل ناقص عامل هنا البيرت ميكانيك زائد بيرت جول في ستاتور افيد. وهنايا افيك البيرت جول في ستاتور افيد كتساوي 3 ار اي زيرو او كاري مقسوم على جوج، يلا عطاونا في المعطيات ار اونتر دو زونغولمون اي البي زيرو هي الراسين ديال اي ديال 3 فوا اي زيرو فوا اي زيرو كوس في زيرو. اذا هنا دوزنا لي بيرت فيغ في ستاتور كيفاش غنكالكوليوهم. غادي ندوزو دابا لا بويسونس دو ترانسميس، يعني غادي ندوزو على لي بارامتر كاملين اللي كاينين في داك لو بيلون دو بويسونس باش نحسبوهم. لا بويسونس دو ترانسميس كتساوي هي لا بويسونس ابسوربي ناقص لي بيرت جول في ستاتور ناقص لي بيرت فيغ في ستاتور. هنا هاد العلاقة بتقول لي كيفاش منين جبتها، غادي جبتها من البيلون دو بويسونس. غادي نجيو غنرجعو لو بيلون دو بويسونس. هنايا عندنا لا بويسونس ابسوربي هي اللي داخله ومشاو لينا لو بيرت وعطاونا لي بيرت دو ترانسميس، يعني لا بويسونس دو ترانسميس. يعني اشنو يعني لا بويسونس ابسوربي اش كتساوي؟ كتساوي البيرت جول في ستاتور زائد البيرت فيغ في ستاتور زائد هاد لا بويسونس دو ترانسميس. اذا لا بويسونس دو ترانسميس كتساوي لا بويسونس ابسوربي ناقص هاد جوج ديال لي بيرت. غادي نجيو لهنايا لهاد العلاقه غادي نشوفوا واش هي ولا ماشي هي. ها هي كما كتشوفوا لا بويسونس ترانسميز هي لا بويسونس ابسوربي ناقص لي بيرت جول في ستاتور ناقص لي بيرت فيغ في ستاتور. يعني فقط هاد العلاقات كاملين كنجبدو من البيلون دو بويسونس ولا من لو كوبلاج كما شفنا في لي بيرت ستاتور و بيرت روتور، ولا في لي سي افيد كما شفنا في لي بيرت ستاتور. Cette puissance est transmise du stator au rotor، يعني هي اللي كتنتقل من stator للروتور par le champ magnétique sous la forme d'un couple électromagnétique du moment T ou le TEM qui tourne à la vitesse de synchronisme oméga S. On trouve le couple électromagnétique يعني TEM كيساوي la puissance transmise مقسومة على اوميغا اس يعني la vitesse de synchronisme. ندوزو دابا لي بيرت جول في الروتور. لي بيرت جول في الروتور غادي نجبدوهم، يعني هما كيساويو يعني la puissance transmise في الروتور فوا لو غليسمون. يعني لي بيرت جول في الروتور هي لا بويسونس دو ترانسميس في الروتور فوا لو غليسمون. اذا ندوزو دابا لا بويسونس الكترومagnétique، يعني بي الكترومagnétique كتساوي البي هنا دو ترانسميس يعني لا بويسونس دو ترانسميس ناقص لي بيرت جول في الروتور. هنا عندنا البيرت جول في الروتور كتساوي لا بويسونس دو ترانسميس فوا لو غليسمون. اذا غنلقاو بلي لا بويسونس الكترومagnétique كتساوي البيرت كتساوي لا بويسونس دو ترانسميز عامل لواحد ناقص لو غليسمون. الا حيت جينا عوضنا هنايا هادي بالعلاقه ديالها، ولكن غتسولوني علاش لا بويسونس الكترومagnétique كتساوي لا بويسونس دو ترانسميز ناقص لي بيرت جول في الروتور. غنجيو غنرجعو لا بيلون دو بويسونس عاوتاني تما فين غنلقاوها. اذا هنا الا بغينا هاد لا بويسونس دو ترانسميز اش كتساوي؟ كتساوي البيرت جول في الروتور زائد لا بويسونس الكترومagnétique. اذا عندنا
اذا الا بغينا نجبدو هاد لا بويسونس الكترومغنيتيك غادي نديرو هي لا بويسونس دو ترانسميس في الروتور ناقص لي بيرت ديال في الروتور، غنشوف واش هي ولا ماشي هي. اذا كما كتشوفوا البويسونس الكترومغنيتيك هي لا بويسونس ترانسميس في الروتور ناقص لي بيرت ديال في الروتور. اما بالنسبه لي بيرت ميكانيك، لي بيرت ميكانيك هما لي بيرت اللي كيكونوا عندنا في لي فروتمون، يعني في لي سي افيد ce sont les pertes dues au frottement au niveau du roulement et de l'air avec des ventilations des ventilateurs. الوغ كما قلنا لي بيرت ميكانيك هما لي بيرت اللي كيكونوا عندنا في لو فروتمون ديال الروتور. بالنسبه لا بويسونس اوتيل، لا بويسونس اوتيل غادي نجبدوها كذلك من لو بيلون دو بويسونس، هي لا بويسونس ابسوربي ناقص لي بيرت كاملين، بيرت جول في الستاتور، بيرت جول في الروتور، والبيرت جول والبيرت فيه في الستاتور ولي بيرت ميكانيك، وكتساوي كذلك البويسونس دو ترانسميس في الروتور ناقص البيرت جول في الروتور ناقص لي بيرت ميكانيك، وكتساوي كذلك لا بويسونس الكترومغنيتيك ناقص لي بيرت ميكانيك. اما بالنسبه لو كوبل دا موتور اسانكرون، يعني الوحده ديال لو كوبل هي نيوتن فوا المتر، الا بغينا لو كوبل اوتيل يعني تي اي، هذا لو كوبل اوتيل هو لا بويسونس اوتيل مقسوم على اوميغا، اوميغا هي دو بي ان، اوميغا هي دو بي ان، و ان هي لا فيتاس دو روتاسيون ديال الموتور، يعني لا فيتاس دو روتاسيون باش كيدور الموتور، يعني باش كيدور الروتور ديالنا. اما بالنسبه لو كوبل دو ترانسميس اولا لو كوبل كذلك ترانسميس اولا الكترو مانيتيك بحال كيساوي هو لي بويسونس دو ترانسميس مقسومه على اوميغا اس، و اوميغا اس هي دو بي ان اس، بحيث ان ان اس هي لا فيتاس دو سانكرونيزم. ندوزو دابا لاخر حاجه هي لو روندمون. عندنا لو روندمون هو لا بويسونس اوتيل مقسومه على لا بويسونس ابسوربي. انا غنجيو غنعوضو لا بويسونس اوتيل هي لا بويسونس ابسوربي ناقص لي بيرت الا ما عندناش في المعطيات، وغادي نقسموها على لا بويسونس ابسوربي، وحنا لقينا لو روندمون غيكون اون بورسونتاج بيان سور. اذا هذا هو الملخص، حاولت نجمع فيه كاع المعطيات على الموتور اسانكرون تريفازي. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو، وإلا كنتو كتحسوا براسكم انكم ديتو معكم شي استفاده ما تبخلوش علينا باللايك في الفيديو. والى هذا كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غادي ندير فيه بعض التمارين على هذا الموتور اسانكرون باش توضح لكم الرؤيه اكثر. والى ذلك الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم.